السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. غادي نخصو هذا الفيديو لا كونطابيليتي جينيرال. هذا الدرس كيخص الناس ديال بروميير اني د لا فاك وكذلك ديال لي ستيا او اف بي بي تي. دونك اول حاجه l'introduction غنعرفوا فيها هاد لا comptabilité générale. A définition de la comptabilité générale. La comptabilité générale est une branche de la science économique, branche qui s'occupe de collecte, du traitement et analyse des données chiffrées au sein de l'entreprise. La comptabilité générale هي واحد البرانش اللي كتهم العلوم الاقتصادية، البرانش اللي كتخلينا أن نجمعوا المعلومات ونعالجوها داخل واحد الشركة يعني l'entreprise. Elle permet de décrire toutes les activités de l'entreprise au cours d'une période annuelle appelée l'exercice comptable. هاد الكونطابيليتي جينيرال تتخول لنا اننا نكتبوا او نعالجوا جميع لي زاكتيفيتي اللي دارتها لونتربريز في واحد المده زمنيه، يعني كنسميوها مده زمنيه اكزercice كونطابل، يعني لمده عام، يعني في العام كامل هاد الشركه شنو دخل ليها وشنو خرج منها، يعني وخصوصا من الناحيه الماليه. كتعريف تاني لا comptabilité ممكن نعرفوها. La comptabilité peut se définir comme un système d'organisation des données financières d'une entreprise. La comptabilité ممكن نعرفوها أنها واحد البنية كتساعدنا أننا كننظموا لي زاكتيفيتي اللي كتقوم بها الشركة، خصوصا من الناحية المالية، ديما شنو دخل الشركة وشنو خرج منها. Ce système permet de classer et d'ordonner ces données afin de fournir en performance un état de la situation financière de l'entreprise. هاد المداخيل اللي دخلت للشركه ومثلا وشنو خرج منها هو كيعطينا الحاله ديال الشركه، يعني الحاله الماليه ديال الشركه، ولكن خصها تكون في واحد البيريود، يعني البيريود ديال الكونطابيليتي كتكون في عام، يعني كنبداوها من ان ل ان بلس 1. دونك les objets de la comptabilité générale. La comptabilité générale est une technique microéconomique، يعني هي واحد التقنيه اللي يعني ميكرو ايكونوميك كيستعملوها الاشخاص ما بيناتهم، qui s'attache à enregistrer de façon chronologique toutes les opérations effectuées par l'entreprise. هي كنسجلوا فيها جميع المعاملات اللي قامت بها l'entreprise في كل نهار، يعني كل نهار كنكتبوا لا دات ها شنو دخل وها شنو خرج. dans un document comptable appelé le journal. يعني هاد المعاملات اللي قمنا بها، مثلا شرينا ولا بعنا ولا اي حاجه درنا كنكتبوا لا دات، يعني النهار شنو درنا وشنو المعامله اللي قمنا بها في هاد لو جورنال. en outre il est destiné à jour un triple rôle. دونك هو هاد لو جورنال عنده بزاف ديال لي رول. اهم حاجه اننا هو كي انغوجيستري لنا كاع المعاملات اللي قامت بها الشركه كل نهار. تاني حاجه غنعرفوا l'objet de la comptabilité générale، يعني الهدف من لا comptabilité générale. علاش حنا في لا سوسيتي كنديروا هاد لا comptabilité ولا لو رول ديال لو comptabilité générale؟ اول شيء لا comptabilité générale est un instrument de gestion، هي واحد الاداه ديال التسيير، هي باش كنسيروا هاد لونتربريز. ثاني حاجه لا comptabilité générale est un outil d'information، هي كتعطينا معلومات حول الشركه، يعني لي زاكتيفيتي اللي تدير، مثلا وقتاش بدات، شنو دخلات، شنو خرجات. لا comptabilité générale est un moyen de preuve. كيفاش هاد بروف؟ غناخذ مثال لا فاكتور. لا فاكتور هي واحد الحجه اللي كتبقى ما بين البائع والمشتري، يعني مثلا شريت شي العام من عند شي حد كيعطيني واحد لا فاكتور فيها الكونتيتي، شحال خديت والبري، يعني فيه جميع المعلومات بانني شريت من عندك السيد. الا وقع بيناتنا شي نزال مثلا كنتعاملوا مثلا التعاملات ديال الكريدي ولا هذا ما خلصنيش في الوقت ولا هذا، كتبقى عندي انا عندي حجه انه هو شرا من عندي ولا انني شريت من عنده، يعني كتحميك قانونيا.
دابا غادي ندوزو لي برينسيپ دو لا كونطابيليتي جينيرال، يعني الاساسيات. عندنا 7 برينسيپ، يعني 7 ديال القوانين اللي كتقوم عليها لا كونطابيليتي. هاد لي 7 برينسيپ مثال هو كدستور او مرجع. اي مشكل لقينا في لا كونطابيليتي كنرجعوا لهاد 7 برينسيپ. هاد 7 برينسيپ ما كاينش غير في المغرب، هادي متفقين عليها دوليا او دوليا. اول برينسيپ غادي نخدموا به هو لو برينسيپ دو بيرمانونس دي ميثود. اش كيقول لنا هاد البرينسيپ؟ كيقول لنا اي شركه خصها تتبع نفس الطريقه باش كتخدم في النشاط ديالها، يعني ملي بدات لاكتيفيتي ديالها. كمثال الجيستيون دو ستوك. فالجيستيون دو ستوك الا خدمات بالفيفو كتخدم بالفيفو ولا الليفو ولا الكميب. هاد جيستيون دو ستوك دابا نديرو عليه فيديو خاص باش نشرحوا هاد 3 ميثود. غادي نمشيو لو برينسيپ الثاني هو برينسيپ دو سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس. شنو كيقول لنا هاد لو برينسيپ؟ كيقول لنا كل نشاط خصو يتسجل في العام ديالو. يعني مثلا درت دي زاشا ولا دي فوند، خصني نسجلها في داك العام، ما نسجلهاش في العام التالي ولا ندير فيه بروفيزيون ندير العام اللي قبل. لا، كيبدا اي نشاط من لو 1 ان وكيسالي في لو 31 12 ان. لو برينسيپ الثالث هو لو برينسيپ دو كو هيستوريك. كيقول لنا هذا لو برينسيپ؟ يقول لنا اي حاجه شراتها الشركه خصها تدخلها بنفس الثمن باش شراتها في البيلون، سواء نقص الثمن ديالها سواء تزاد. غنمشيو للبرينسيپ الرابع، برينسيپ دو بريدونس. كيقول لنا هذا البرينسيپ؟ كيقول لنا ما خاص الشركه تسجل اي مداخيل ولا اي حاجه شراتها حتى تكون بصح حقيقيه شراتها. ولا بالنسبه للمصاريف، مثلا بغات تشري شي حاجه يعني كيتسموا مصاريف لي برودوي. هاد لي برودوي يدخلوا ممكن ان ندخلوهم يدخلوا كوم ان بروفيزيون. غنمشيو للبرينسيپ الخامس هو برينسيپ دو كونتينيتي ديكسبلواتاسيون. اش كيقول لنا هذا البرينسيپ؟ كيقول لنا اي شركه عندها واحد الهدف ديال الاستمراريه في الاستغلال، واي شركه ما عندهاش النيه انها توقف النشاط ديالها. مادام انا بغيت ندير شركه راه بيان سور ما غاديش نبغي توقف النشاط ديالها حيتاش بديتها. بقى لينا برينسيپ 6 هو البرينسيپ دو كلاريتي. اش كيعطينا هذا البرينسيپ؟ كيقول لنا خاص الشركه تسجل كل حاجه بلاصتها. مثلا الا حطيت البيلون غنحط الاكتيف بلاصتو، الباسي بلاصتو، البرودوي بلاصتهم، لي شارج بلاصتهم. وكمثال الا بغيت مثلا نحط واحد الاشا ولا الفوند ولا شي حاجه، خصني ندخلها بالروبريك ديالها على حساب البلون كونطابل. كمثال الا بغيت نكتب اكتيف ايموبيليزي ما نكتبش اي يعني بلا بريفياسيون، خصني نكتب اكتيف ايموبيليزي. ها هو لو كونط ديالو، ها لو روبريك ديالو. بقى لينا اخر برينسيپ هو لو برينسيپ دامبورطونس سينيفيكاتيف. اش كيقول لنا هذا لو برينسيپ؟ كيقول لنا اي معلومه تقدر تكون عندها تأثير على الحالة المادية ديال الشركة وتقدر تبدل لنا القرارات اللي كتاخذها الشركة. هذا هو البرينسيپ الاخير. كنتمنى ان هذا الشابيتر تكون مفهومه، واللي ما فهمش شي حاجه يخليها ليا في الكومونتير. يلا الى اللقاء.